محتاج تاني هنزل عليه بشوية بشوية، عشان العيش يا حبيبتي ما يتعجنش منك وما يبقاش حلو. انا كده هسيبه دقيقتين وهشوفه لو محتاج هنزل عليه تاني. انا نزلت عليه تاني اهوت، حط برضه حوالي مغرفتين تاني كده لحد ما تلاقي بقى الايه العيش بقى معاكي مظبوط كده. وده بقى كده الشكل النهائي للفتة بتاعتنا يا حبايب. بقى نغرفها مع بعض. شايفين الرز بقى؟ نزلنا بقى بشوية رز الاول. شايفين العيش عامل ازاي؟ العيش مش معجن مني ولا اي حاجة. هننزل بقى بالعيش وبعد كده بقى هنحط رز. عاوزه اقول لكم ان والله العظيم اولادي ما كانوا صابرين ان انا اغرف كده واصور.